السلام عليكم سير كراكي، مرحبا بقناه بارتاج ماكس. كما كتعرفوا البطولة الوطنية لكرة المضرب والهوكي على العشب والكره الطائرة المختلطة غادي تنظم في مدينة بني ملال من 1 حتى 3 ماي، وكتعرف مشاركة ازيد من تقريبا من 190 تلميذ، والعدد الاجمالي وصل عندنا ل 305 ديال المؤطرين والحكام والاداريين والناس ديال الجامعة والناس ديال الادارة المركزية. الحمد لله وجدنا les hôtels يعني اللي في اعلى مستوى لهاد الوليدات هادو، على اساس ان نوفروا لهم الظروف الملائمة لهاد البطولة هذه الكبيرة اللي هو عرس كبير تبارك الله في مدينة بني ملال. بالنسبة لمراكز التباري نفس الشيء، خدينا المركب الرياضي للفروسيه اللي عندنا هنا في بني ملال. وبالمناسبة كان نحب نشكر السيد الوالي، الاخوان ديال الادارة ديال المركب الرياضي، نشكر السيد مدير الاكاديمية والسيد مدير الاقليمي على حسن يعني التعامل ديالهم وتوفيرهم لظروف ملائمه لهذه البطولة هذه. الاختتام ان شاء الله الرحمن الرحيم، واخا غنستبقوا الامر، الاختتام غادي يكون في القاعة المغطاه، اللي بالمناسبة كنعاود نشكر السيد مدير الاكاديمية والسيد مدير الاقليمي على الجهد اللي بذلوه كبير باش يبدلوا ديك القاعة المغطاه من قاعة قديمة الى قاعة جد جديدة، والحله ان شاء الله تسير الكراكي غادي تشوفوها غادي يعجبكم الحال ان شاء الله. كنشكر الاخوان المنظمين، جميع رؤساء اللجان وجميع الاعضاء اللي اشتغلت اكثر من سيمانه تبارك الله باش يوجدوا هاد الفضاءات هذه. ومرحبا مرحبا بكم سير كراكي، مرحبا بالاخوان ديال المكتب المديري سي بن عيسى وهذا حدايا، مرحبا بالتلامذ، بالمؤطرين، برؤساء الوفود، بالسائقين، بالجميع اللي مشارك في هذه البطولة الوطنية هذه.